السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله. فيديو جديد ان شاء الله، وصفه جديدة اللي غنحضر معكم واحد les sandwichs اللي كيجيو هكا رطبين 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 بزاف واقتصاديين، كيخرجوا واحد الكمية كثيرة وتقدروا تحتفظوا فيهم بالمجمد ولا تاكلوهم ديك الساعة في الصيف، في الشتاء، في رمضان، في اي وقيته كينفعوا. صافي نبداو ان شاء الله. هنايا درت واحد 800 غرام ديال الطحين الابيض، خديت واحد البيضة اللي خديت لها غير البياض ديالها والصفر ديالها، غادي نخليه نحتفظ به باش غادي ندهنهم. صافي سخنت الحليب هنايا، راه لاحظتوا الحليب راه سخون نيت حيت دانون جبدته من ال frigo، donc يلاه غيتقاد لي ديك السخونيه باش تخمر ليا العجينة ديالتي. صافي هنايا غادي نخوي هذاك الياغورت الطبيعي. بالنسبة للمقادير غنقول لكم 800 غرام ديال الطحين الابيض، عندي بيضة خديت لها غير البياض ديالها، ياغورت طبيعي، درت هنا معلقه كبيرة عامرة بزيت نباتيه، عندي الخميره حسب الجو، الا كان بارد كثروا الخميره، ما تكثروش بزاف عاوتاني باش ما تفرقعش لكم الخميره وما تجيش لكم ناجحة. عندي معلقه ديال السكر وشوية الملحة حسب الذوق، هادشي اللي كاين. صافي درت ديك 800 غرام ديال الطحين، درت فيها الوسط ديالها شوية الحليب، بياض البيض، معلقه ديال السكر، ودرت ياغورت طبيعي، وبديت كنعجن بالحليب سخون. ملي كنجمع العجينة كلها حتى كنقرب نجمعها عاد كندير الملحة هي الاخرى. الا خصني شوية ديال هكاني باش نكمل العجينة كنزيد شوية الماء دافي البنات، كندفيه وكنكمل بالعجينه ديالتي. يعني هاد الكاس تقريبا 150 ملل هي اللي غادي نعجن بها. الا خصني بقات لي هكا العجينة ما تجمعاتش لي مزيان ما فيها باس، غير شوية ديال الماء ندفيه ونكمل العجينة به. في داك الكاس نيت كان بحال كنشلو من الحليب، كنعجن العجينة ديالتي كتبقى لي هكا هي رطبه، وملي كنعجنها كنبقى نجمعها مزيان وانا في نفس الوقت كندلك فيها في ال bol، ما غادي نهبطها، ما غندلكها في ال plan de travail، ما غنسخف معها راسي ما والو، غير بقى كيف ما كتشوفوا كنجمع من الجنب للوسط، من الجنب للوسط حتى وكان كتماسك مزيان. صافي وفي نفس ال bol ديالها كنردها وغادي ندهنها بشوية الزويته ونخليها تختمر حتى وكان تضاعف الحجم ديالها حتى 3 المرات. ديما هنايا كندهن انا العجينة ديالتي باش ما كديرش ليا ديك القشرة، وباش ملي كنلصق هكا البلاستيك الغذائي ما كيلصقش على العجينة ديالتي وكتضيع ليا العجينة. نغطيها واحد torchon ونخليها تختمر حتى وكان يتضاعف الحجم ديالها. وها نتوما ها هي تضاعف الحجم ديالها، وهذه هي le moment اللي كتعجبني هي بزاف، هي ملي كتنتفخ الخميره وكنعطيها ديك البونيه باق، هذاك هو ال moment اللي انا كنحمق عليه. صافي كنجمع العجينة ديالتي كنحاول نحيد منها ديك les gaz، وانا كنعطيها كنجمعها كني من الجناب للوسط باش كنحيد منها داك les gaz اللي فيها، وغادي نديها ونجيبها فوق ال plan de travail غير شوية ماشي بزاف، غير شوية وانا كنجمع فيها. صافي وغادي نحيد داك العجينة اللي غادي نخدم بها، غادي نخليها على برا، واللي غادي نحتفظ بها حتى وكان نكمل العجينة هذه اللي غنخدم كنحتفظ بها البلاستيك دائما باش ما ديرش ليا ديك القشرة وكتخسر. هاد شوية هو اللي غنخدم دابا حتى كان، حيت تبارك الله راه كتخرج كمية كثيرة وفيرة وفيرة، يعني باش تاكلوا وتوجدوا وتخليوه في المجمد مرة اخرى، غير تخرجوهم من المجمد تخليهم هكا يرتاحوا وتبداو تعمروهم باش ما حب الخاطر ديالكم، باش ما عندكم وباش ما ديك الحويجات اللي عندكم في الدار. هنا صافي قسمت العجينة ديالتي حسب شحال بغيت فيها، انا غندير تقريبا 35 غرام في كل وحده، نتوما بغيتو تزيدوا ديروا فيها 40 غرام ديروهم، انا بغيتهم هكا صغيورين باش اللي خدا وحيده وتشهى وحيده اخرى ما فيها باس. ملي كتكون كبيرة بزاف راه يعني كتقنط، وحتى المنظر ديالهم والحطه ديالهم زويونه. هكا هي ب 35 غرام، انا كتبان لي 35 غرام زويونه. هاد العبار بغيتو نتوما تزيدوا تكبروهم يمكن ليكم. المهم غادي نعبر العجينة ديالتي كلها وما غاديش تخرج ليا 35 محقه، يعني تقدر تخرج 35، تقدر تخرج 34، ماشي مشكل. كنحاولوا غير نجيو تقريبا لك العبار باش يجيونا يكونوا عندهم نفس العبار وكيجيو زويونين وكيجيو في الحطه مقادين. صافي كنبدا نجمع في العجينة ديالتي هكا وكنديرها كويورات، كنكورها وكنستفهم هكا نيا في واحد البليصه هكا نيا في قنت ديال plan de travail باش غادي نغطيهم يرتاحوا شوية على ما نكمل كلشي. نبدا بالاولانيه اللي كورت باش يسهل عليا ملي نبدا ندلك هكا نيا، بلا ما ندلك نطلقهم ما يبقاوش انا نجبدهم ما يتجبدوا معايا، يكونوا ديك الساعة هكا ديك الوقيته اللي انا يا خدامه دغيا دغيا نطلقهم بالمدلك كيكونوا كيطوعوا. صافي خليتهم تقريبا غير الوقيته اللي غادي نوجد هكا صفيحه الفرن ندير فيها الكاغط ديالها ولا papier four ولا papier sulfurisé. صافي وكنبدا نخدم بهم، كنبدا بالاولانيه وانا غاده وكنطلق. راه ساهلين البنات هاد الساندويتشات بالنسبة للبحر، بالنسبة للخريجه هكا pique-nique، بالنسبة هكا نيا لسيدنا رمضان حتى هما كتحطوهم في الحطه زويونين يعني كيشبعوا فيهم كل شيء. تقدروا ديروا فيهم اللي بغيتو، ديروا فيهم هذا العمارة اللي بغيتو. بالنسبة للحشوه راه نتوما كتحكموا ديروا اللي بغيتو. خديت هكا نيا الكويره ديالتي كنرش رشه خفيفة ديال الطحين وكنطلقها شوية متوسطه وكنبدا، لاحظوا كيفاش كنبدا كنبرمها وكنقرصها باش كنسدها، حيت هذيك البرمة هي اللي كتخلي ملي كتبدا تختمر كتبدا هي كتدفع الخميره للفوق وكيجي داك المنظر ديالهم بحال les petites baguettes. كنقرص مزيان حتى كيتسدوا مزيان، نقادهم هكا باش يجيو مزوينين في المنظر. صافي وكنخليهم على جنب. غادي نخدم معكم وحيدات وحدين اخرين. هانتوما راه السمك ديالو راه ماشي رقيق حتى لواحد الدرجة، تقريبا عنديها شي سنتيم ونص ديال العرض. كنطلقها كندور عندي، كنبدا نطوي الطويه هكا الاولى والطويه الثانية وصافي كنبدا نقرص وكنسد، كنسد مزيان يعني قرص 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 العجينة مزيان حتى وكنتسد مزيان. صافي وكنقادها. نزيد نخدم معكم هذه حتى هي. العملية راها ساهله واضح كلشي قدامكم، غير طلقوا العجينة هكا هي مزيان. صافي ونثبتها هكا بصباعي، نجيب الجهة الاخرى حتى هي عندي ونقرصها نسدها مزيان مزيان مزيان. هذيك هي الحاجة اللي مهمة، هي خاصها تسد مزيان و surtout من الجناب باش ما تحلش لكم ويجي هكا العجينة المنظر ديالها خايب. وجدت انا صفيحه ديال الفرن اللي غندير فيها papier sulfurisé ضروري انا ما كنخدم به، وكنحاول نخلي اتساع بيناتهم، كنعبر شحال غادي نخلي بيناتهم باش يهز هاد صفيحه الفرن تهز ليا بزاف ديال هكا les sandwichs، و en même temps ما خصهمش يتلصقوا ليا. انا الا تلصقوا وحده مع وحده راه غادي نبداو نفرقوا فيهم، ما كيجوش زوينين كيتنتفوا مع جناب. هنا ديك الصفار البيض اللي كنت احتفظت بها زدت عليها شوية ديال الخل وشوية الحليب، طربتها مزيان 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 مزيان. صافي وكنبدا ندهن في الوجه ديال les sandwichs ديالي، راه كيجيو بحالهم بحال les brioches البنات، كيجيو من الداخل رطبين، واخا تدخلوهم المجمد وتخليوهم حتى شهر كتجبدوهم كتلقاوهم مقطنين ورطبين ما كيخسروا ما والو. صافي كنبقى هكا ندهن كلشي، وكندهن دهنه مزيانه، يعني بلا بان لكم ما دهنتش مزيان عاودوا خلي غير دهنوا الدهنه الاولى وعاودوا دهنه ثاني، بداو من جديد دهنوا الثانية باش كيجي داك اللوين عندهم مذهب. والجناب ديالهم لتحت هكا غير كندور من الجناب ديالهم من هاد الجهة ومن الجهة حتى همايا ندهنهم، لان ملي يدخلوا الفران غادي ينفخوا وغيبقاو لكم دوك الجنيبات بيضين. لاحظوا راه كندور معاها كلها. بالنسبة لباش غترشوهم كل واحد يرش بهم، هنا كنضرب واحد الضريبة هكا بحال غادي ناخذ هاد الزيزوار اللي هو معقم، كنحرقو مزيان في العافية وكنعقمو. غناخذ واحد، نضرب واحد الضريبة هكا ديال الوسط باش كتجي ديك التفليحه مفلح من الوسط، كيجي المنظر ديالو زوين. هذا اختيار، بغيتو تفلحوهم في الجهة المعاكسة يمكن لكم ديروا ثلاثة الفلحات كتجي زوينة. هنا انا جبت بودور ديال الشيا اللي كنخدم بها، وهكا درتها معكم، تقاسمتها معكم في تحضيرات رمضان. والزنجلان حتى هوايا، بغيتو ديروا الزنجلان، بغيتو ديروا الشوفان، بغيتو ديروا حبه البركة، داكشي اللي كيتوجد عندكم في الدار واللي كيعجبكم. صافي كنرش هكا les sandwichs ديالي، وحدين غادي ندير لهم بودر الشيا هما هادو اللي كنرش فيهم دابا، والاخرين غندير بهم الزنجلان. كيجي هكا هاد بودر الشيا اللون ديالها كيجي زويون بزاف، كتجي ديك التقرميشه ملي كتدخل الفران وكيتقرمشوا كيجي كطرطق في الفم، كتجي بنينه بزاف. وبودر الشيا البنات راها مهمة بزاف تكون عندكم، واخا تاخذوا غير شوية راها مهمة، فيها الحديد، فيها بزاف ديال الحويجات اللي كينفعوا الجسم ديالنا، و surtout في سيدنا رمضان اللي كناكل بزاف العجائن راه كتعاون بزاف بزاف الناس اللي عندهم القبض، الناس اللي عندهم بزاف ديال المشاكل ديال المعدة والمصران. هنا شعلت الفران ديالي، دائما كنديرو 180 حتى ل 190، كنشعلو هكا حتى وكان يسخن تقريبا ديك 20 دقيقة صافي، وكنقص باش ماشي يتلهبوا ليا ومن الداخل يبقاو معجنين، كنقص العافية. هنا درتها من الفوق من التحت، هاك شفتوني نقصت، خليتها كانت حتى ل 200 درجه وغندير 180، وكنبقى مقابلاهم لانهم كيطيبوا دغيا. كنبقى هكا كنجمع في كوزينتي وانا راد معاهم البال باش ما يتحروش ليا، ونكمل الشغل ديالي. صافي ملي غادي نخليهم همايا كيبردوا غادي نوجد اشنو غندير فيهم. هنا جبت الطون، جبت الزيتون، جبت ال maïs، جبت هذاك ال fromage cheddar، درت هاد les nuggets ديال الدجاج، المطيشه، الخس، كلشي غسلته ونشفتو. الخس كنغسلو كنشفوه. هنا عندي الموطار، عندي المايونيز، وعندي موطار وحده اخرى ديال ديجون ديال واحد المدينة كاينه هنا في فرنسا. هنا عندي la sauce ديال الكوري. صافي وغادي نبدا نعمر في les sandwichs. شوفوا على les ساندويتشات كيفاش جا، راه جاو mini sandwich، جاو شوفوا لداخل كيفاش جاو رطبين مقطنين دايرين بحال شي بريوش من الداخل، وعلى برا اللون ديالهم ذهب كيحمقوا. راه خرجوا ليا خير الله، هادي راه غير اللاطه من دوك اللي غنوجد، اما الشيء الاخر راه وجدته في واحد البلاستيكه وغادي ندخلو في المجمد. النهار اللي غادي نبغيهم غير كنخرجهم، تنخليهم تقريبا ديك 20 دقيقة 15 دقيقة يديكونجلاو صافي، وكنعمرهم. بغيتو تعمرهم بالكفته، بغيتو ديروا فيهم هذا les petits hamburgers، بغيتو ديروا فيهم الطون، بغيتو ديروا فيهم الدجاج، بغيتو ديروا اللي حب الخاطر ديالكم، كيجيو زوينين. حتى هكا الخضرة بطاطا وخيزو مسلوقين وجلبانه مسلوقة، كديروا ليها المايونيز، كديروا فيها شوية البزار وشوية ديال الملحة، كتخلطوا كلشي وكتعمروهم بيهم، والزيتون مقطع طرف صغار بلا لحم بلا طون بلا والو، كيجيو كيحمقوا. صافي فتحت les sandwichs ديالي، كندير واحد الوريقات ديال la salade اللي مغسوله ومنشفه باش ما تفزكش ليا هكا هي les sandwichs. كندير جوج ديال les nuggets، كندير مطيشه، كندير هكا هي هاد الفرماج ديال الشيدار اللي كيتوالم بزاف مع الرطب دغيا كيجي زويون. وبغيتو ديروا كندير شوية هكا المايونيز، شوية هكا الزيتون، اللي بغيتو اللي كيتوجد في الدار. هنا درت شوية د ال maïs حتى هو كيجي زوين، كيعجبهم ليا انا ال maïs. صافي وجدت كلشي، ها نتوما كيفاش كيجيو كيحمقوا. حطيت وسط ديالهم هذاك les sauces، اللي بغى من بعد يفتحهم ويزيد بالمعلقه les sauces ديال الكوري، كيجي زوين بزاف شهوة منه. ها نتوما توجدوهم في رمضان، كيف ما قلت لكم ونعاودها ونكررها، في رمضان في هكا les pique-niques تكونوا غادي la plage، راهم كيشبعوا وزوينين بزاف وكيخرجوا كمية كثيرة بزاف. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تبخلوش عليه بكلمات زوينات، والناس اللي ما عمرهم تابوناو ما عليهم غير يتابوناو الجديد. والى اللقاء.